خدوج هلا بس دخلت امك بتشغلي غنية مباشرة، تمام؟ لا تاكل هم، ليكني مسك الجهاز واقف على سنها تصل. وانا رح اعطيها الهدية. ايوه انا ايش بدي اعمل انا؟ وانت شو تعمل انت؟ انت رقص رقص، بدك رقص بس. تمام. وصلت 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 وصلت. عبيدة عبيدة حالك يا قمر تتكون انت الهدية، عيد ميلاد اغلى البشر والنجوم. عبيدة كل عام وانت بألف خير، عقبال 100 سنة ان شاء الله. ابو عبيدة مالك بالعادة؟ بابا كان تليفونك عم رن. ها رجع يرن. هلا وقت تليفوني انت الثاني، مين عم يتصل يعني؟ شو هاي؟ الملكة؟ الملكة وردة. احي خرب بيتك، من وين الملكة وردة؟ فرجيني اشوف. خد شوف. خرب المكالمة وردة يا حيوان. انتزعت الليلة، الله لا يوفقك.